السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله صحة فطوركم اولا، ونتمنى تعيدوا بالصحة والسلامة. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم مرة ثانية الكعك الوجدي بالطريقة الوجدية، نتمنى يعجبكم. كما كتشوفوا هنايا عندي سنيدة، عندي غرفية جلجلان مطحون مزيان ومحير ومطحون، وعندي غرفية جلجلان غير محير، يعني مقلي في المقلة، وغادي نضيفوه هكذا صاين كما كيقولوا، وغادي نضيفو العطرية ديال الكعك حتى هي غرفية. اول حاجة غادي نبداو بها، فغادي نبداو بقشور التشين. قشور التشينة، التشين كيجي فيه منسم رائع. غادي نضيفو غرفية ديال عطور الكعك النافع، حبة حلاوة والبسباس مطحونين مزيان ومغربلين. غادي نضيفو هنايا غرفية ديال الججلان كما قلت لكم من الاولى، محير في المقله ومطحون مزيان. غادي نضيفو ايضا غرفية ديال الججلان محير حتى هو، او مقلي في المقله، عفوا غير محيرينه في المقله. غادي نضيفو يوطرو زيت كامل. هنايا البنات انا درت العبار ديال 4 كيلو ديال الفرينه، وانتم تقسموا. غادي نخلط هذا الخليط مزيان، عفوا غادي نضيف سنيده. هنايا عندي 8 تاع الكيسان، 8 تاع الكيسان ديال سنيده، والثامن مع مرش كما كتشوفوا. من بعد ما خلطنا الخليط مزيان، كانت تقطع لي من الفيديو، غادي كنخلطوا الخليط مزيان، وغادي نضيفوا الدقيق 4 كيلو كما قلت لكم. هاد الكاس كان عندي كيهز كيلو، يعني درت 4 تاع الغرف. غادي نبسوها مزيان، ضروري تجي مبسه مزيان بحال اللي كنبسو الحرشه او مبسه. نبسوها مزيان حتى كتحسوا بها كتجمع الخليط كيتجمع في يدكم. هنايا الخماره بيكين باودر، غادي نضيفو 16 الخماره ديال خميره الحلويات بيكين باودر. نسيت ما قلتلكمش البنات، اول حاجه ضفتها هي شويه ديال الملح باش يحسن لنا الذوق. اول حاجه هي نضيفوا شويه ملح كما كتشوفوا. من بعد ما ضفنا جميع المكونات، فانا غادي فاش كنصور بيد غادي نقطع الفيديو وغادي نبس ونولي نبسس داكشي مزيان. هنايا ملي كتكونوا كتبسوا كديروا الماء يغلي مع قشور مع طرونشيات ديال التشين، ضروري باش كتجينا تنسيمه رائعه نتاع التشين. وكنخلطوا به الخليط حتى كيتجمع لنا على الشكل كما شفتوا، كتجمع لنا وتولي عجينه متماسكه. كنستعملوا هذا الماكينه ديال الكعك، والكعك الوجدي كما كتعرفوا كاملين وشفتوه في سابق الفيديوهات. هذه هي الطريقه دياله. كنستعملوا الماكينه، كنخرجوا بحال هكذا وكنديروه بيدينا، كنحربلوه وكنشرطوه بالموس او المقص كما كتشوفوا. كنفتحوا في
في الفم دياله، وكنولي نجيب الجنب الاخر وكنلصقه. انا هنايا ديتو الفران ديال الحومه، جبت الصناوه وطيبته في الفران ديال الحومه، كيجي لذيذ بزاف وكيجي طايب مليح. هنا الصناوات كيكونوا مدهونين. بعد ما كملت رشيته بجلجلان، وهنايا ديتكم معايا في الطريق، مشيت انا والوليد ديالي باش نجيبو الكعك من بعد ما طاب. جولة خفيفة ظريفة للفران. كما كتشوفوا كنقطعوا الطريق وكنلقاو الفران. هذا هو. صدقوني الكعك جا لذيذ بزاف، جا مهرمش كيتفتت كيدوب في الفم. نتمنى تجربوه وتردوا عليا في التعاليق. كما قلت لكم ما تنساوش تجربوه، كيجي لذيذ بزاف. ونتمنى الفيديو يعجبكم ويكون خفيف على قلوبكم، وما تنساونيش بشي لايك واشتراك اذا اعجبكم الفيديو، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء ديالكم. وشكرا على المشاهدة، وعيد مبارك سعيد. نتمنى يدخل عليكم بالصحة والسلامة نتوما ووليداتكم وكاع اللي داز عليكم. وشكرا على المشاهدة، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.